والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا جماعة؟ إن شاء الله بخير. جيتكم بحلقة جديدة ومقطع جديد. الساعة 12 بالليل، الساعة 12 بالليل. ف الفيديو بس مشان لكم انه عماد موربكس لكن ظروف الحد هلا عم ذكركم فيه، هلا عم ذكركم فيه. راح يعني يمكن يا جماعة، يمكن يعتزل او ما يعتزل، الله اعلم. هيك اللي وقت رحت لعنده يمكن يعتزل يمكن لا، فالله اعلم. لا تصير عم بطلع على المايك، ما بعرف، فالله اعلم اذا قطع، لانه هو بالشهر او بالشهرين او بالستة يعني لحتى ينزل، حتى كمان مرات يمكن يقطع سنة، ما تفرق معه. انا كنت قبل بس لاني ما نزلت كم من فيديو يوتيوب وقفوا لي قناتي. ليش بقى يا يوتيوب؟ بس ليش؟ هو والله عم يغيب شهرين 10 ما توقف. ليش بقى؟ ليش يا يوتيوب هي الحركة؟ وانتم مو تشوفوا يعني يا يوتيوب انه هيك طويل تفكروا عمره 18 سنة، لا هو تحت ال 18، هو عمره 12 سنة، 12 سنة يعني. لازم طفي. okay يا جماعة، لحن الوداع، لحن الوداع. لا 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 لا.